بلاتي بلاتي، الله يخليك. شوف، حنا ماشي، شوف، راه كنحترموك. مرحبا بك. جينا نأدي واحد الواجب مهني ديالنا. مرحبا. دابا كطرحوا الاسئله، بغينا نعرفوا الاجوبه. دابا اللي عطات التعليمات شكون هي؟ جمعية الناشرين هي عطات التعليمات. اللي فوضتنا حنا. جمعية الناشرين فوضت لكم. عاودوا. Bien sûr، قال لك الجمعيات ما يدخلوش. ماشي الجمعيات ما يدخلوا، non، la carte اللي كتعطي l'accès ولا couverture ديال les هذه لا، هذه المهنيه، لا، المهنية لا. La carte des stades وتحلات واحد المنصة باش الناس يتقيدوا فيها pour demander l'accès، pour demander l'autorisation هذه العمليه. et pour avoir les cartes. شكون اللي مسبب هذه العمليه؟ هذه ما خداماش. هذه ديال المجلس الوطني، هذه ما خداماش، هذه ديال الدولة ما Il y a trop de personnes, il y a trop de questions. لا، واش الامر ولا قران ملزمة بالبطاقه؟ لا، حاشا لله، حاشا لله. خلينا عاوتاني. Exactement. هذا ما خمس من نادي الرجاء الرياضي حيت هو المربي. هو مال بعدا داروا بالك. حبسنا. شوف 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 شوف، شباب شباب، ما درتش بالها. الشباب شباب، اسمح لي انا نهضر معاك. شوف شوف. الله يخليك ابراهيم، الله يخليك. لا، دابا هو هضر، يجيب لنا الناس اللي عندهم تما يجي يهضروا وغنمشيو بحالنا. الرجاء مسؤولين، من حنايا نمشيو نموتوا، نمشيو نسعاو. حنا 30 عام في هاد البلاد، 30 عام. الشباب، هذاك البلاغ قريناه قريناه قريناه. حنا بغينا مسؤول ديال الرجاء. علاش نمشيو؟ علاش ما نديروش؟ علاش؟ السيد حنا ما بينا وبينه لا لا لا. حيت y a beaucoup trop caméras، انا ما عنديش لاش نبدا نبان. انت اللي كتحبسنا، انت اللي كتحبسنا. لا، بغيتو عندنا. لا، حنا عندنا دخلنا واخا ايوا حاجه. شوفوا العالم. النشر والصحافة في المغرب تنظم الفئة ديال الصحفيين المهنيين والصحفيين المنتسبين. الصحفيين المنتسبين هما المراسلين، هما المتعاونين. وهذا الشيء اللي كيقوم به هاد الناس، هذا الشيء ضد الدستور وضد القوانين ديال الدوله. وحنا كصحفيين رياضيين مهنيين وكجمعيات اسسنا التنسيقيه الوطنية لجمعيات الصحافة الرياضية بالمغرب. وهذه التنسيقيه الدور ديالها هو الدافع على القانون والدافع على الحقوق والدافع على المكتسبات، وتفضح المتطاولين وتفضح هاد الناس اللي باغيين وهاد الجهة اللي باغي اليوم تستفرد وتسيطر وتهيمن على الساحة الاعلامية الرياضية الوطنية. شنو الاجراءات اللي غتقوموا؟ بخير. شوف، ما غاديش نستقبلوا في هذا الوضع. عرفت، ولكن شوف، ماشي مشكل. صباح من الصباح. شوف، نخليوك تمشي تقابل شغالاتك. شوف، حنا عندنا سؤال. الصحفي الرياضي بصفة عامه. هو بناء على بلاغ رسمي من عند العصبة ما يمكنش يدخل، لان البلاغ واضح كيقول ولوج الملاعب بناء على البطاقة ديال الملاعب الجديدة توصلنا من عند العصبة اللي هي الوصي الاول المباشر على العصبه، على البطولة على المستوى الوطني. Donc حنا انسجاما مع هذا القرار تم اعتماد البطاقه، واعتذر على هذا النادي. انا كنقول النادي، حنا ما منعنا ما مسكنا. العالمي عز الدين، مسؤول اعلامي نادي الرجاء الرياضي. صديق ديالنا. ما كاينش رساله، كاين بلاغ، فهمتيني؟ ما كاينش رسالة رسمية من العصبة لنادي الرجاء الرياضي؟ لا، كاين بلاغ. بلاغ ديال العصبة كاين بلاغ الاحترافيه. العصبة. بناء عليه. وشكون الجهة دابا المنظمة لهذه العمليه؟ المسالة الاعلامية او لا التنظيم بصفة عامة؟ لا لا. لا، التنظيم بشكل عام. هي الجمعية ديال الناشرين. والتنظيم بشكل عام هو الرجاء. لا، بلاتي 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 بلاتي. التنظيم. بلاتي. كلمة كبيرة لا. جدا. هاد العملية ديال الولوج ديال الصحفيين للملعب، شكون الجهة المشرفة عليه؟ هي الجمعية ديال الناشرين. جمعية الناشرين. والسابق شكون اللي كان شكون مشرف اللي عليه؟ خدا، شكون اللي كان خدا؟ النادي كان. لا، واللي شكون اللي منعنا المنع دابا؟ ماشي نادي الرجاء الرياضي لا. اللي الرجاء منعنا. ما حتى شي واحد، الرجاء ما كنمنعوش. حنا كاينه بطاقة ديال قلت اعتمدوا بطاقه. قال لك اعتمدوا بطاقة الملاعب. هادشي اللي كاين. شكرا شكرا. لا لا لا، هاني هاني.